السلام عليكم، معكم محمد ابراهيم، وهاد السلسله كما وعدتكم انني غادي نبقى نجاوب على لي كيستيون ديالكم. كيفاش غادي نجاوب على لي كيستيون ديالكم؟ تنطرحها لكم في لي ريزو سوسيو، سورتو في الفيسبوك. هي قدامكم دابا. سولتكم قلت لكم سولوني وانا غادي نجاوب اي سؤال عنده علاقه بديفلوبمون. قديت نجاوب غادي نجاوب، ما قديتش غادي نبحث ونجيب لك الجواب. المهم غادي تستافد لو ماكسيموم بوسيبل. دونك الا كنتي من الناس اللي طرحوا السؤال ديالهم تسنى الجواب ديالك، ولا كنتي باغي شي نهار تسول شي سؤال عنده علاقه بالديفلوبمون سوا ويب سوا موبيل، خليه في لي كومونتير ديال لي ريزو سوسيو. بيان سور منين غادي نحط لكم نقول لكم خليو لي كيستيون، خلي لا كيستيون ديالكم ان شاء الله غادي نجاوبكم اون فوا لقى الوقت. اليوم اولا هاد لا سومين راني في كازا. تبارك الله على الناس ديال كازا كاملين، وتبارك الله على الناس اللي جاو بغاو يشوفوني، بغاو يسولوني، وتبارك الله على حتى الناس اللي معايا في الفورماسيون اللي دابا تندير في كازا نيرشور. وبغيت نقول لكم او ميم طون ان راه كاينه اون فورماسيون بريزونسيال غادي تكون سور رابا على رياكت جي اس اند ريداكس. اللي انتريسي وباغي يتعلم رياكت جي اس و ريداكس مرحبا بيه في لا فورماسيون اللي غادي تكون لا بروميير سومين ديال نوفمبر. دونك الناس اللي باغيين وانتريسي بهاد لا فورماسيون يسوفي انهم يتصلوا بيا في النيميرو ديالي اللي هي 06 50 30 33 15 باش يريزيرفيو لا بلاص ديالهم. 06 50 30 33 15. ودايوغ غادي تلقاو نيميرو دو تليفون في لا بارتي ديسكريبسيون. وبالنسبه للناس اللي ما يقدوش يجيو ديبلاساو وبغاو اون فورماسيون اون لين، غتمشيو لا بلاتفورم ديال برايت كودين، تلقاو لي ليان في لا بارتي ديسكريبسيون وخذوا لا فورماسيون اللي بغيتو. راه اثمنه جد مناسبه وبالدارجه. على بركة الله نبداو. دونك اول كيستيون من عند زكريا بوسكيف. ديما تبارك الله على زكريا، ديما تيسول اسئله اللي هما مهمين بزاف. الوغ السؤال ديالو قال لك واش ضروري تميتريزي ان لونغاج باغ اكزومبل جافا، قال لك ومنين من بعد تشوف الاركتيكتور ديالو تفهمو مزيان واش تشوف ان اوتر بلاتفورم او ان اوتر لونغاج، واش ضروري نعرف بلوس دو فريمورك على داك اللونغاج ولا لو ميور ديالو، واش ممكن نتعلموا شحال من حاجه في خطره بحال ان لونغاج ولا فريمورك، مع مثلا تعليم كوم كريي ان سيرفور لينكس. ميرسي استاذي. الوغ انا من الناس اللي تنشجعكم انكم تعرفوا بزاف ديال لي لونغاج وبزاف ديال لي فريمورك، ا كونديسيون انك ما تعلمش ليهم اون باراليل لانه صعيب. مثلا تميتريزي جافا، تعلم جافا مزيان، ومن بعد ما تعلم ليه شوف شي فريمورك ديالو جي 2 او، شوف شي فريمورك ديال جي 2 او، بلاتفورم ديال جي 2 او مثلا سبرينغ او سبرينغ بوت، وميتريزيه مزيان. اما تنقول لك ميتريزيه مزيان ماشي تنقول لك 100%، ما عمرك غادي تقدر تميتريزيه 100%. المهم تعرف فيه لو ماكسيموم بوسيبل وتقدر ديفلوبي به، هذا هو المهم. من بعد ما تشوف راسك انك تعلمتي جافا وتتميتريزي الفريم ورك ديالها، دوز ديريكتومون فيغ ان لونغاج اللي هو ريبوندو ولا الناس يقلبوا عليه او لي سوسيتي تيحطوا لي زوفر فيه. مثلا شوف دي لونغاج بوبولير بحال لوكا ديال بي اش بي، شوف الفريم ورك ديالها لارافيل سيمفوني اكسيتيرا. ولاني اون باراليل لا ما تعلمش اون باراليل. باغ كونطخ واش ضروري ما تعلم شي سيستيم ديكسبلوطاسيون سيرفور بحال لوكا ديال لينكس؟ وي تنقول لك ضروري خاصك يكون عندك واحد الباك جراوند على لينكس، على لي كوموند لينكس، كومون جيري ان سيرفور. ماشي بالضبط تكون سبيسياليست، مي يكون عندك ان باك جراوند، يكون عندك خلفيه على لينكس. سي تري تري امبورطون. ودايوغ الناس ديال اللي تيخدموا سور ويندوز و تيبغيو اكزيكوتي دي كوموند لينكس تي انستاليو الجيت باش يقدروا يدربوا عليه. سي با لا بين انك تانستالي لينكس باش تدرب على لي كوموند. باغ كونط الا كنتي باغي كونفيغوري السيرفور، وي فهاد لوكا خاصك ضروري ما تانستالي لينكس وتقد تتعلم ليه. دونك الجواب ديالي باختصار هو انك ما عمرك تعلم اون باراليل دي لونغاج او دي فريمورك، تعلم حاجه بحاجه لانه صعيب. علاش تنشجعكم انكم تعلموا بزاف ديال لي لونغاج؟ لانه اللونغاج غير ريست لا ميم شوز. Les conditions, les variables, les boucles, l'orienté objet, c'est la même chose. Donc la structure, la philosophie qui se diffère, la syntaxe اللي تتبدل. اوكي دونك تعلمتي ان لونغاج دوز تعلم ان اوتر لونغاج، ما تبقاش ريستران ان سول لونغاج. نتمنى نكون جاوبتك بوسكيف، وسلم على الناس ديال اكادير.
نشوفوا حمزه النابلسي. ما كيستيون اي ديجا حطيتو في البوست الاول مي ما كانش مفهوم. Je veux un tutoriel sur package Enfium Laravel générateur pour générer ou gérer les modèles et CRUD. Alors اول حاجه دابا عاد فهمت لا كيستيون، حيت عقلت انك طرحتي لي هاد لا كيستيون في البوست الاولاني. افيكتيفمون عقلت عليك. شخصيا انا ما عمري سمعت هاد الانفيوم، ما عمري شفتو، بوتيتر كاين انا ما عرفتوش، ما عنديش عليه حتى شي معلومه. مي كاين دوطخ جينيراتور بحال لارافيل اولا لارافيل فواياجي يمكن لك جينيري به دي كراد اللي تسمى البريد. كاين اوتر شوز بحال لارافيل بوت حتى هو يمكن لك تجينيري به. سي تري سامبل داكشي، ماشي شي حاجه صعيبه. باغ كونط اليوم جي جامي اونتوندو. يونس سؤالي هو على الفريلانس. من كانت صاوب سيت ويب لشي كليان، كيفاش كتم عملية الخلاص ديال الاستضافة؟ مثلا عندي سيت ديال تسويق صاوبتو ليه تخلصت فيه العام الجاي، تكمل الاستضافة، شكون يخلصها؟ انا ولا هو؟ طبعا ماشي انا، ولكن كيفاش ندير ناخد من عنده الفلوس كل عام؟ انا نورمالمون ملي تنصاوبو دي سيت ويب، مثلا لي سيت ويب بيان سور خاصنا نيبيرجيو لو سيت ويب. alors فهاد لوكا خاصنا نخلصو. هنايا خاصني نقولها لو كليون، نقولها ليه، نقول ليه راه كل عام راه نورمالمون خاصنا نخلصو ليبيرجمون ديال لو سيت اي لو نون دو دومين. هنايا ملي غادي تقولها ليه راه سوا غيكلفك انت كل عام غيعطيك الفلوس، اولا تخلص انت وهو غيرومبورسيك، اولا انت كل عام قولها ليه باش هو يخلص، اولا يخلص هو ديريكتومون. الا ما غاديش يعرف مثلا يجيري هادشي، غادي تكلف انت، غادي تقولها ليه، غتقول لي مثلا انا غادي نتكلف، غادي نخلصها ومن بعد ترومبورسيني. اولا انت من تقرب توصل الوقت ديال الخلاص ديال ليبيرجمون نون دو دومين، غادي تعلمو وتقول ليه يصيفط لك الفلوس باش انت تقدر تخلص. تو سامبلومون هادشي اللي كاين. شويه د لا كومونيكاسيون مع لي كليون باش ما تطفيش التليفون. شنو المسار اللي فيه مستقبل افضل، البي اتش بي فريم ورك ولا جي اس فريم وركس؟ الراي ديالي في هذه القضيه هذه هو جي اس فريم وركس. علاش؟ لان اكطويلمون جافا سكريبت هي نمبر 1 في لي لونغاج دو بروغراماسيون، ماشي غير هكذاك جات نمبر 1، حيت دابا جافا سكريبت يمكن لي نديفلوبي به الباك اند اي او ميم طون لو فرونت اند. Le backend avec beaucoup de frameworks ou la librairie, par le cas d'il Angular, React.js, Vue.js, Svelte.js, ou la même série jQuery, ou la TypeScript pur. Dans le côté front, back-end, type client développé via Node.js, un environnement d'exécution côté back-end avec JavaScript. De plus que ça, tu peux développer la base de données avec JavaScript qui est une structure JSON orientée document, بحال le cas ديال MongoDB ou la Elasticsearch ou la Firestore, احسن base de données cloud real time. PHP il reste le langage populaire le plus utilisé في الويب. تاني فريمورك ديالو مهمين، ولكن انايا شخصيا تيبان لي بان جافا سكريبت اي لي فريمورك جافا سكريبت عندهم واحد لا ريبوتاسيون كبيره وعندهم مستقبل كبير كما قلت لك، لانه يمكن لك ديفلوبي بجافا سكريبت كوتي فرونت كوتي باك اي اوسي باز دو دوني. ودايوغ الناس ديال المين ستاك او الميرن او الميفن تيخدموا كلشي لابليكاسيون دو ا ا زد ميم سي لا سيكوريتي افيك جافا سكريبت. باغ كونطخ الا كنتي باغي تبقى غير باك اند، جو بريفير انك تشوف ملي كنتي باغي بي اتش بي شوف لارافيل او لا سيمفوني. نتمنى نكون جاوبتك على لا كيستيون ديالك. شوفوا ياسين اقديم، سلام مسيو محمد. وعليكم السلام. لو بروبليم هو خاص لا كونتينيتي لا بيرسيفيرونس اي افوار لا موتيفاسيون. لا ديرنيير شي سي دو نو با بيسي لي برا. ايفيكتيفمون راه ضروري باش تتعلم ديفلوبمون تكون ان فري ديفلوبور، غادي تدوز بزاف ديال المراحل وغادي تطيح بدي زوبستاكل اللي هما خايبين. الا ما كانش لا بيرسيفيرونس ما غاديش تقدر تزيد لقدام نهائيا. خاصك تكون مثابر، خاصك تكون عندك لا فولونتي، تكون عندك الرغبه انك توصل لواحد المستوى. يعني خاصك تسهر ليالي وتخدم وتعلم وتبراتيكي وتديفلوبي وتطيح في دي بروبليم وتبقى واقف على رجليك. هذا هو لو بلوز امبورطون. ديفلوبمون ماشي شي حاجه سهله وماشي شي حاجه صعيبه، ماشي سهله حيت غادي تطيح في دي كون بروبليم وخاصك تكون عندك
سوف باش تقدر تزيد. مي غطيح في بروبليم ما خاصكش ديريكتومون تمشي تقلب لا سوليسيون عند دي بيرسون ولا في ستاك اوفر فلو. خاصك تكون تميتريزي اللونغاج لو ماكسيموم اولا الفريم ورك باش تقدر انت تحل لي بروبليم. هذه هي لا بويسونس. اوكي تبارك الله على ياسين قديم وانتم تكون غادي مزيان مع انجولار. Alors Ahmed GKL, je sais pas le nom بالضبط مهم je pense أحمد. سلام بروف s'il vous plaît أنا تعلمت السيمفوني with React وكان مع شنو بغيتي تقول بهم ديفلوبي بهم دي بروجي مي خايف من نمشي لشي شركة وما ما نفهمش لو سوجي ديال لي كليون. علاش غادي تخاف؟ ما فهمتيش غتقول لي ما فهمتش تو سامبلومون سولك اولا تيناقش معاك اولا تيعطيك لي بروبليماتيك ديالهم انت تسيتي و ميم طون تقول لي الله يخليك واش يمكن لك تفهمني اكثر راني ما فهمتش مثلا هاد لو بوين شرحوا ليا باش نقدر نحل هاد لو بروبليم فيا لا بروغراماسيون. الا جينا نفكروا بالطريقه اللي تتفكر بها ما عمرنا غنخدموا. كلنا تيكون عندنا تخوف ولكن داك التخوف تيتحيد الا مشيتي وحطيتي راسك في داك الموقف وما تبقاش ساكت ما فهمتش ماشي ما تفهمش وتبقى ساكت وتمشي دير نامبورطو كوا. هنا فين تطيحوا في دي بروبليم. ما فهمتش الله يخليك ما فهمتش شرح ليا ما عرفتش يشرح لك يجيبوا لك ان اوتر ولا اون اوتر بيرسون يشرح لك. هادشي اللي تنعرف. ما يمكنش تقول بون ما تنفهمش. انا ما يمكنش ما تكونش تفهم. تبارك الله غادي تكون ان ديفلوبور سيتادير كو قريتي بزاف على الاقل يكون باك بلس 2 على الاقل. دونك ما تحقاش راسك ولا نتايق فيك قبل ما تيق في راسك. انا متاكد بانك ما عندكش هذا المشكل غير انت عندك تخوف والتخوف هو اكبر عدو للانسان. حيد الخوف يلا بوستولي وتتبارك الله تتميتريزي رياكت وتتميتريزي سيمفوني وهما مطلوبين بزاف في المغرب. اش تتسنى؟ يلا احمد اطلق العنان يلا اطلق راسك. زيد شكون اخر هنايا؟ ابراهيم نافيه يو اكس ديزاينر ان موراكو كومبانيز. هنا هاد الميتي ديال يو اكس ديزاينر تيحتاجوها الناس ديال لي زاجونس بزاف وكاينين بزاف ديال لي زاجونس في الرباط وفي كازابلانكا. وهاد لي زاجونس تيكونوا سوا دي زاجونس دو كومونيكاسيون او لا تيكونوا دي زاجونس ويب وسيرتو ديال لا بوبليسيتي. هادو تدفع عليهم راه تيطلبوا بزاف لي ديزاينر وتتكون عندكم قيمه كبيره. وي لان بارفوا تتكون اون كونتاكت ديريكت مع كل كليون دير ليا مثلا هاد الكونسيبت دير ليا هادي مزيان تميتريزيه هاد لو دومين. ولكن حاول تدخل انك دير لانتيغراسيون ودير حتى شويه الفرونت اند باش تكون قيمه كبيره. تبقاش غير في اليو اكس ديزاينر. تبارك الله عليكم. وننصحك انك تشوف واحد لا بيرسون تنعرفو مزيان سي ان سوبر ديزاينر يو اكس سميتو معاذ بالهورا. قلب عليه باغمي لي كونتاكت اللي عندي في الفيسبوك او في لي ريزو سوسيو وسولو في هذه القضيه هذه وغادي يعطيك بزاف ديال المعلومات. على حسن تهراوي توتو سيل فو بلي على لافي في جي اس هاو تو ميك ماني از ديفلوبر. الله يجازيك بخير. الوغ بوكو شوز. اول حاجه باش تربح الفلوس خاصك تخدم سوا تخدم الله اكبر سوا تخدم فريلانس سوا تخدم في سي دي اي في لي سوسيتي. هذه اول حاجه. اسهل حاجه هي هذه انك تقلب على خدمه باش تربح لو سالير ديالك. او ميم طون تقدر دير فريلانس صعيب شويه انك تلقى فريلانس مي افيك دي بارتيكولي يمكن لك توصل انك تجيب فريلانس. باغ كونط لو فريلانس لو بلوز امبورطون هو انك تلقاه مع لي سوسيتي. سينون يمكن لك تقلب على فريلانس انترناسيونال اللي هو شويه صعيب. خاصك تكون عندك مع اللغه ويكون عندك الصبر وتكون عندك لا فولونتي انك لانه تيكون دي بلاتفورم تيجيو الناس دي كليون تيحطوا لوفر فيها وتيكونوا بزاف ديال لي ديفلوبور اللي تيبوستيو ديك لوفر. دونك خاصك تكون قدها. ولكن من هادشي كله ليكسبيريونس اي لا كومبيتونس هي لا بلوز امبورطون. دونك خدم على لا كومبيتونس اي ليكسبيريونس ديالك وغادي يجي داكشي اوتوماتيكمون. كيفاش غادي يجي اوتوماتيكمون؟ حاول اول حاجه
تكون visible sur les réseaux sociaux, sur les groupes ديال développement, ماشي غير visible, c'est-à-dire غير كممبر، لا، جاوب على لي كيستيون ديال الناس، حل ليهم دي بروبليم، خلي السميه ديالك تكون معروفه، وبالتالي راه الناس دي ريكروتور راه تيقلبوا على دي بيرسون اللي هما كاليفي، فين غادي يلقاوهم سور انترنت، سور لي ريزو سوسيو، سور لي جروب، سور يوتيوب، سور فيسبوك، سي با، سور اي حاجه اللي عندها علاقه بديفلوبمون. صاوب ان سي في يكون اون لين في دويوبوز، شحال مره تنقولها لكم، ما عرفتش راه كاين دي بيرسون اللي مشاو صابوا لو سي في اون لين باش يتريفيرونسا لو نون ديالك افيك لي تكنولوجي، وهكذا غادي تقدر تلقى خدمه ان شاء الله. نوضو تحركوا، نوضو ديروا لو ماكسيموم، ما تبقاوش جالسين تتسناو يجي داكشي بوحدو، نو، خاصكم ضروري ما ديروا اسباب. تبارك الله عليك. يوسف اس ايكغيك، ما هي المده تقريبا لبرمجه تطبيق ويب او موقع صغير او متوسط، واذا بعتو للعميل يقدر يعاود يبيعو، وكيفاش تحمي حقوق الملكيه؟ تري بون كيستيون. الوغ باش نجاوبك على المده تقريبا، هذه على حسب لا كومبلكسيتي ديال لابليكاتيف، على حسب لا تكنولوجي يوتيليزي. مي الا بغيتي نامبورط كيل لابليكاسيون نقدر نقول لك تقدر ديفلوبي اون ابليكاسيون في ساعه، في ساعتين، وي على حسب كيما قلت لك لا كومبلكسيتي، اولا ديفلوبيها في نهار، يومين، 3 ايام، سيمانه، شهر، عام، 10 سنين، وي سي بوسيبل. وي نعطيك مثال، انا كنت ديفلوبيت اون ابليكاسيون في 2007، développé une application avec la plateforme PCsoft, il y a WinDev. WinDev, bon, PCsoft c'est une société française, il y a beaucoup de produits, parmi les produits il y a le WinDev, le WebDev et le MobileDev. Alors avec ça, quand on travaille avec le WinDev, avec le langage W, c'est un langage français. Ou le WinDev, on développe des applications, des applications desktop avec des logiciels. كنت ديفلوبيت ان لوجيسيال ولا الابليكاسيون ديسكتوب تقريبا في نص النهار، وبعتها اون اسوسياسيون سبورتيف. اوكي دونك ندوزو لمريم توزي. توزي اللي بغا يمشي بعيد في الفرونت، شنو لو لونغاج اللي يخليوك تزيد لقدام؟ لو لونغاج جافا سكريبت. il fallait maîtriser très bien le langage JavaScript avec TypeScript، وتشوفي لي فريمورك لو بلي زيتيليزي بحال كيما قلنا Angular، React، Vue.js، NSSField، تميتريزيهم مزيان. ما قديتيش تميتريزيهم بوحدك، شوفي دي فورماسيون. ما قديتيش، شوفي مثلا اجي لشي عند شي فورماتور تيدير دي فورماسيون بريزونسيال بحالي ولا بحال دوطخ بيرسون، وتستافدي منهم بلاص ما تجلسي بوحدك تبقاي تقلبي وتشوفي دي توتو سنوات وسنوات وتشوفي واش تعلمي. دونك JavaScript et les frameworks JavaScript. Bourgal Younes, s'il vous plaît, monsieur, est-ce que possible de commencer d'apprendre Laravel si j'ai maîtrisé la programmation objet orientée, et bien de commencer par PHP après Laravel? لا ما يمكنلكش développer بلارافيل ونتايا ما تعرفش PHP، لان Laravel c'est un framework backend basé sur PHP. ما تتميتريجيز PHP ما يمكنلكش ديفلوبي بلارافيل. فوق هادشي هذا خاصك ضروري ما تكون تعرف لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي، سوا فيا PHP او لا اون جينيرال. مي اون جينيرال خاصك تكون تفهم في اورينتي اوبجي، تعرف شنو هي لوبجي، تعرف شنو هي لا كلاس، تعرف شنو هو البوليمورفيزم، ليريتاج، لونكابسولاسيون اكسيتيرا. ضروري تعرف هادشي هذا وتفهم لونغاج PHP، ماشي كولو، ماشي بالضبط انك تميتريزيه كامل عاد دوز لارافيل، ضروري سينون غتبقى غير تترون. دوز مهدي داف، quel est le plus demandé au Maroc, Laravel, Angular ou Laravel Vue.js؟ هنايا ملي تنقول Laravel c'est un framework basé sur PHP côté backend. Vue.js, Angular reste des frameworks front, la partie présentation, la partie UI, user interfaces. Alors هنا تيبقى لو شوا عندك انت، اولا بارفوا لو كليون تي اكزيجي. ملي تنقول كليون ما تنقولش ان كليون اللي هو اون بيرسون عادي، لا، ملي تنقول كليون ستادير سوا اون سوسيتي تسوتريتي لك انك ديفلوبي لا لابليكاسيون، او لا اون اجونس اكسيتيرا. دونك هما راه تي اوبليجيو لك لو لونغاج او الفريم ورك اللي بغاو،
maintenant من بعد ملي غتعطيهم حتى لو لونغاج لابليكاتيف راه هما غادي يكملوا عليها ولا غادي ايفوليوها ولا غيخدموا عليها دي ديفلوبور لوكو عندهم هما. Donc, la Ravel avec Angular ou la Ravel avec du Vue.js. Alors, Vue.js déjà intégré avec la Ravel, donc c'est mieux d'utiliser Vue.js. Voilà, c'est possible d'utiliser Angular ou là utiliser Svelte ou là React.js. ما تيهمش لانه علاش نتايا بلا رافيل غاديفلوبي الاي بي اي ابليكيشن بروغرامين انترفيس وغادي تليها ديك الساعه مع سوا انجولار فيو جي اس او لا حتى سفيلت او رياكت جي اس. دونك تعلم سوا انجولار او سوا فيو جي اس سي لا ميم شوز. داكشي اللي غديرو بانجولار غديرو فيو جي اس، ولكن جو بريفير الا كان عندك انت لو شوا انك تيتيليزي فيو جي اس. علاش؟ لان لا رافيل سيبورت باي ديفولت فيو جي اس. متفقين؟ يلا ندوزو نشوفو الثاني السؤال الثاني من عند AMAD جو سي با سي كوا. يمكن عماد ممكن نديفلوبي ابليكاسيون لارافيل مع انجولار؟ وي يمكن لك دير اي حاجه مع لارافيل، انجولار، فيو جي اس، سفيلت، رياكت، اللي بغيتي. سعد مابود دير لينا فورماسيون فيو جي اس بايونت في تيتشابل. فيو جي اس ان شاء الله. دونك راني في تيتشابل actuellement اشنو داير سيمفوني لا فيرسون 3 لا فيرسون 4 وداير انجولار اون جينيرال وداير رياكت جي اس اي اون فورماسيون سور جيت اي جيت هاب. بروشينمون غادي تكون اون فورماسيون غراتويت راه بديت فيها نورمالمون سور لارافيل 6 نشوفو فيها لي ديتاي دو ديتاي وغادي نديفلوبيو فيها اون ابليكاسيون اكسيتيرا. دونك راه غادي تكون غراتويتمون هنا في البرايت كودين اي اون ميم طون في يوتيوب. اي ابري غادي تكون اون فورماسيون سور بايثون، اون فورماسيون سور جافا سكريبت بور، اون فورماسيون سور فيو جي اس اي اوتر ان شاء الله سبرينغ بوت اي اوتر. دونك الناس اللي هما باغيين مثلا يتعلموا باغيين فريمون يتعلموا ها هما لي فورماسيون سور برايت كودين بالدالي درناهم على وديتكم. لا ماجوريتي اللي دايرين هاد لي فورماسيون من المغاربه الحمد لله، توانسه، الجزائر اي موريتانيا، وعندنا الناس حتى اللي كاينين مغاربه في فرنسا في الالمان اي في كندا. تبارك الله عليكم كاملين. كملوا لي كيسيون ديالكم. حسو محمد بغيت نعرف شنو هو الدوكر و كونتينر اوركستريشن ان اكزومبل دو لارافيل. اي ميرسي بزاف على الجواب ديالك في الفيديو اللي فات لا ديرنيير فوا اون يوتيوب. احسن بروف ميرسي بيان. Alors, بالنسبة للدوكر c'est un environnement اللي تيجيري لك l'hébergement déploiement ديال des applications وتيخدم بالكونتينر بحيث انك يمكن لك دير لا فيرتوال ماشين اكسيتيرا. هادشي داخل في الديفوبس. الناس ديال الديفوبس راه تيخدموا بالدوكر، تيخدموا بالا دبليو اس اللي هي امازون ويب سيرفيس، بالكوبرنيت اي اوتر. دونك ان شاء الله غادي نحاول ندير دي تيتو سور دوكر ولا على ديفوبس اون جينيرال، ومن بعد غادي ندير اون فورماسيون بروفيسيونيل باش تكون برو على ديفوبس وغيكون فيها حتى الدوكر ان شاء الله. FAMA ma question plutôt mon souci est-ce que je veux débuter en programmation mais je ne sais pas quel langage de programmation je commence. Alors ما تمكنلكش تبدا بلونغاج دو بروغراماسيون بيسكو يلا بغيتي تدخل لو مون ديال لا بروغراماسيون. اول حاجه يمكن لك دير هو انك تتعلم الالغوريثميك. سي لو بلوز امبورطون باش اون فوا تتعلم الالغوريثميك تيولي هذاك عندك الريزينمون ديال لا بروغراماسيون، وبالتالي نابورت كيل لونغاج يمكن لك تعلم ليه فاسيلمون. مي الا كنتي ديجا تعرف الالغوريثميك مزيان او لا بغيتي تدخل ديريكتومون فيغ لو موند دو لا بروغراماسيون، جو بريفير انك تشوف البيتون. البيتون لانه سي ان لونغاج تري فاسيل و تري روبوست et très puissant, très répandu dans le monde tout entier. Python, P-Y-T-H-E-N. FAMA, il y a des formations basiques de 0 jusqu'à niveau avancé, normalement sur Bright Coding, sur ma plateforme. Il y a des formations sur React, formations sur Angular, formations sur Symfony 3, Symfony 4 et GitHub qui maintenant ont d'autres formations. Par contre, باش تشوف هذه الفورماسيون تكون déjà un développeur. يعني خصك تكون
ديجا تتفهم في البروغراماسيون ما تنقريكش لا بروغراماسيون خاصك تكون ديجا بروغرامور باش تقدر تشوف الا ما كنتيش بروغرامور راه ما غاديش تقدر تفهم حتى شي حاجه. Fatima Driouche, comment on peut décrocher une nouvelle opportunité sachant que je postule beaucoup surtout qu'il y a un besoin dans le marché. Par exemple, Capgemini, quand postuler ma marhum aïtou liya. Sachant que nous avons fait Atos, peut-être quand il y a stage, bon. Peut-être un problème le CV. Peut-être avec des années creuses. Mais ما توقفيش زيدي بوستولي باني في الانترنت لينكدين ما عمريش شفتك في لينكدين حقيقه فاطمه دريوش ما عمريش شفتك في لينكدين ما عمري شفتك صافي نعرفك مزيان جيتي عندي فورماسيون دايره عندي دي فورماسيون اون لين ولكن ما عمري شفتك تجاوبي على دي كيستيون في لي جروب ما عمري شفتك في لينكدين اكتيف حاولي تباني في لي ريزو سوسيو حاولي تكوني اكتيف حاولي او ميم طون ما تبقايش جالسه في الدار غير هكذاك لا خدمي دي بروجي بينهم sur GitHub je sais pas واش عندك GitHub ولا لا ديري ريبوزيتوريز بارطاجي وان شاء الله سبحانه وتعالى غادي يحل لك البروبليم غادي تخدمي ان شاء الله باذن الله صافي يلا نشوفوا الاشهاب جواد سلام بروف ابراهيم اكطوالمون وليت كنخدم بلارافيل و ايكو سيستيم اللي هو اللايمن بغيت علاش لي زوفر دو امبلوا كيطلبوا دوز اكسبيريونس كيفاش دوز اكسبيريونس c'est-à-dire واش تيطلبوا لارافيل و لايمن باسكو سي لا ميم شوز لارافيل و لايمن سي لا ميم لو ميم فريمورك sauf الا كانت عندي اون ابليكاسيون روبوست كبيره او لا مونوليتيك خاصني نخدم او لا حتى ميم سي المايكرو سيرفيسز نخدم بلارافيل باغ كونط الا بغيت نديفلوبي غير اون اي بي اي بغيت نديفلوبي غير اون اي بي اي سي با لا بين انني يكون عندي لا جيستيون دو سيسيون اكسيتيرا تخدم بال لا فيرسون مينيماليست ديال لارافيل هي لايمن سي لا ميم شوز ما كاينش شي فرق الا كنتي تديفلوبي بلارافيل لايمن غادي يجيك تري سامبل انه سي لا ميم شوز جو بونس هادشي اللي فهمت الا ما كنتش هي هذيك حاول طرح لا كيسيون لا بروشين فوا عاوتاني طرحتي كيسيون واحده اخرى كيفاش غناخذ اكسبيريونس في البي اش بي كيفاش غتاخذ اكسبيريونس هو انك سوا تخدم في لي سوسيتي وديفلوبي ليهم دي سيت ويب ولا دي زابليكاسيون ويب سينو ما خدمتيش حاول تخدم انت بوحدك دير تعلم البي اش بي مزيان لوريونتي اوبجي وخدم به دي سيت ويب فيا لي سي ام اس كونتنت مانجمنت سيستيم اي او ميم طون ديفلوبي دي زابليكاسيون سوا بالناتيف مزيان تخدم بالناتيف باش تلقي يدك مزيان وتعلم ديفلوبي مزيان او ميم طون تعلم الفريمورك باش تخدم لانه لا سوسيتي ما غاديش تخدمك بالبي اش بي بيور بي اش بي بيور يخليك روبوست غتربي بيه العضلات لهنا ولكن باش تخدم بروفيسيونيلمون غيطلبوا لك الفريمورك دونك خاصك تعلم السيمفوني سوا 3 سوا 2 سوا 3 سوا 4 وتعلم كيفاش ديفلوبي بها المونوليتيك او ميم طون المايكرو سيرفيسز او لا تشوف لارافيل جو بونس جاوبنا على كاع لي كيسيون كيما قلت لكم راه كاينه فورماسيون على رياكت جي اس بريزونسيال غتكون ان شاء الله في لا بروميير اي لا دوزيام سيمين سامدي ديمونش ديال نوفمبر غادي تكون في سورابا اللي هما انتريسي وباغيين يتعلموا مزيان نيزيتي با ومرحبا بكم والناس اللي ما يقدوش يجيو ما يقدوش يديبلاساو كاينه لا فيرسون اون لين سور ما بلاتفورم اللي هي البرايت كودين نتمنى تكون عجبتكم هاد السلسله هادي ولا عندكم دوطر كيسيون نيزيتي با انكم تخليوهم في لا بارتي كومونتير ديال هاد لا فيديو او لا من حط شي بوست سور فيسبوك ولا في ريزو سوسيو اون جينيرال تنقول لكم طرحوا لا كيسيون ديالكم نيزيتي با شكون كان معكم محمد ابراهيم السلام عليكم.